السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن مع الدرس الثاني في برنامجكم بالمغربية. شفنا في الدرس الأول شنو هو تعريف الصيانة وشنو هما الحوايج الأساسيين في الصيانة. شفنا أن maintenir صانة، وشفنا rétablir إعادة الإنشاء، وشفنا l'état spécifié الحالة اللي فيها هذاك le bien ولا هذيك ال machine ديالنا. وشفنا رابع حاجة أن خاصنا دائما نراعيو الثمن هو le coût، يعني خاصو دائما يكون optimal. دابا غنشوفوا les formes de maintenance، ونبداو مع la forme الاولى اللي هي الصيانة التصحيحيه، la maintenance corrective. Alors في la maintenance corrective كلشي تعرف ان الصيانة التصحيحيه ما يمكنش دار الا لتصحيح واحد الشيء، يعني ما يمكننيش انني ندير الصيانة ديالي الصيانة التصحيحيه وباقي ما كاين حتى حاجة. يعني الصيانة التصحيحيه كما قلنا تتعتمد هي على تصحيح والتصحيح كما قلنا ما يمكنش يكون الا في شي حاجة وقعت في خطا. يعني هاد la maintenance corrective ما تدار الا بعد ظهور الخطا ولا ظهور اللي تسموه dysfonctionnement، يعني ظهور dysfonctionnement. هذا ال dysfonctionnement ماشي هو هذا ال fonctionnement، يعني ماشي هو انه واقف، ماشي هي l'arrêt machine، ماشي هو الوقوف ديال الاله اللي باغي نخدم فيها تماما، لا بالعكس. ان dysfonctionnement يقدر يكون كما قلنا دابا، يقدر يكون panne avec arrêt machine، avec arrêt machine، يعني وقفات ليا la machine على الخدمة ديالي، وفي هذه الحالة غتاثر ليا على اللي شفنا في ال fonction maintenance، على la disponibilité machine، يعني واش machine disponible ولا لا. Bien sûr وقفت لي يعني غتاثر لي على disponibilité، يعني اللي كنت غنخدم 8 سوايع وقفت لي ساعه، la disponibilité ديالي هي 7 سوايع ولا 8 سوايع. وغنشوفوا ان شاء الله هادشي بالتفصيل فاش غنشوفوا les indicateurs ولا مؤشرات الصيانة. ثاني حاجة هو تيكون عندي panne ولكن sans arrêt machine، يعني هنا ما عنديش sans arrêt machine، يعني عندي la machine ديالي ما توقفش. في هذه الحالة ما تاثرش على disponibilité حيت la machine toujours disponible، يعني دائما هي جاهزة وكاينه تتخدم. ولكن تاثر لي على ثاني حاجة اللي شفنا في ال fonctionnement ولا pardon la fonction ديال la maintenance اللي هو ال rendement. تاثر لي في ال rendement يعني الانتاجية اللي عندي، يعني بلاصة ما ندير انا غنتج 100% غنولي ننتج 90%، ولكن 10% يا اما تولي عندي des pièces non qualité، يعني شي حاجة اللي ما دخلش ليا في الجوده، المعيار الجودة اللي خيدو، ولا تتولي ولا تتنقص ليا هي automatiquement، بلاصة ما تعطيني مثلا 100 pièces تعطيني 90 pièces، يعني تنزل le rendement de machine. هذا هو المشكل ديال ال dysfonctionnement. يعني ال dysfonctionnement ببساطة ماشي غير ال panne يعني arrêt machine، لا يقدر يكون عندي sans arrêt machine، يعني machine خدامه mais le rendement نزل. Mais كما قلنا هاد الحركة ولا هاد l'action corrective التصحيحيه ولا الفعل التصحيحي اللي درنا ما يمكن نديرو الا بعد ظهور dysfonctionnement ولا ظهور la panne اللي تكون soit avec arrêt ولا sans arrêt machine. هذه ببساطة. نشوفوا في les normes اش قالوا لنا. يعني la norme عطاتنا واحد ال définition. هاد définition اش تيقول؟ تيقول ان ال maintenance exécutée bien sûr après défaillance، défaillance هو dysfonctionnement، يعني من بعد فاش يبان ليا défaillance. Alors كيما قلنا هاد défaillance يقدر يكون au niveau de disponibilité، يعني avec arrêt machine، يقدر يكون عندي au niveau de rendement، يعني sans arrêt machine، يعني يا اما avec arrêt ولا sans arrêt machine. Alors هاد la maintenance exécutée après défaillance علاش نديرها؟ C'est destiné à شنو؟ C'est remettre un bien، يعني نرجع un bien. Remettre هي rétablir اللي كنا شفنا في définition، un bien dans un état dans lequel il peut accomplir une fonction requise، يعني اللي تسموها l'état de bon fonctionnement، يعني الحالة العادية للعمل، الحالة ولا الحالة الجيدة باش دير واحد المهمة ديال la machine. اذا هذه la maintenance corrective والتعريف ديال la maintenance corrective. ندوزو اشنو هما ولا اشنو ال circuit ديال la maintenance corrective، يعني كيفاش تتم la maintenance corrective بشكل عام. اذا la maintenance corrective عندها بعدا كما قبل من ندوز القضية عندنا جوج انواع ديال la maintenance corrective. كاين la maintenance corrective اللي تيكون عندي l'état normal. وتنجي تندير الحركة التصحيحيه ديالها وترجعها l'état العادية ديالها. وكاين ثاني انا نقدر نجي ندير واحد العمل تصحيحي ولكن ما نكملش الخدمه، يعني غير تسمح لنا بالدارجة ديالنا dépanner، يعني غير باش نديباني على اساس انني ندير الحركة التصحيحيه ديالي من بعد. هذه تسموها maintenance palliative، la maintenance de dépannage، la maintenance palliative. ولا maintenance اللي تندير الحركة التصحيحيه وتندير كلشي تسمى la réparation. Mais la réparation اللي بغينا ندوزو ونوصلوا la curative، يعني la vraie maintenance curative، يعني باش تكون عندي واحد l'action curative مزيانه خاصني واحد ولا بدا ندير l'analyse. حنا غنشوفوا دابا كيفاش غنخدموا. كما قلنا l'état ديال l'état normal، يعني l'état de bon fonctionnement ديال la machine، يعني la machine غادي يخدم ليا بخير وعلى خير، ما عندي حتى مشكل. تاتي يوقع ليا défaillance. Alors ملي توقع ليا défaillance تتولي عندي l'état de machine c'est l'état défaillant، يعني عندي الحالة ديالها حاله ماشي مزيانه الخدمه، ما غاديش خدامه ليا مزيان. كما قلنا هاد l'état défaillant يا اما تاثر ليا على، ونعاود تركز على ديما هادشي، c'est la تركز على soit disponibilité soit ال rendement، حيت بزاف اللي تيسحب ان لا سيما حتى بانني تلاقيت مع بزاف الناس اللي la maintenance، soit من les responsables، يعني من المسيرين النيت ديال خدمة ال maintenance، ولا من الناس ديال les agents de maintenance. المشكل انه ديما تلقاو مرهونين في قضية ديال disponibilité، ان la machine صافي خصها تكون disponible، c'est bon، mais rendement تنتج فين ما تنتج على الانتاجية اللي عندنا. Mais الانتاجية هي داخله في la fonction maintenance، يعني تقدر تكون la machine مزيانه تخرج لي les pièces قدامي، ولكن ماشي ال rendement اللي باغي انا. تخرج لي بزاف les pièces non qualité، soit تخرج لي les pièces souhaitées. Alors هنا غيكون كاين problème، bien sûr، c'est la maintenance اللي خاصني ندير l'analyse ديالو وخاصني نقلب اشنا هو المشكل الاساسي اللي داير ليا هادشي. حنا غنشوفو ان شاء الله هادشي في l'analyse maintenance. Alors كنا ملي توصلوا l'état défaillant، bien sûr تنجي انا تندير diagnostic، تنشوف اشنا هما les problèmes اللي عندي au niveau ديال l'état défaillant. Alors اش عندي، اشنو هو المشكل، تنبدا ندير l'analyse ديالي وتنجبد les remèdes، تنجبد les corrections à faire. Alors les corrections à faire، تندير la réparation في هذه الحالة وتنعاود نرجع l'état normal. هنا باقيين في la réparation بالشكل الاول ديالها. Mais la gestion maintenance، ولا اللي بغينا نهضروا على le management maintenance، يعني التدبير ديال الصيانه، ما تيعتمدش على هادشي بوحدو. يعني اللي درتي curatif في الصيانة راك درت la maintenance، راك يلاه باقي في l'entretien، يعني باقي في l'étape الاولى اللي سالات دابا في الستينات ولا السبعينات، اللي كانت باقا ما بداتش في ال développement كبيرة au niveau ديال la gestion maintenance. Alors اش خاصني ندير؟ Une analyse، يعني ان هاد la réparation عطاتني بالنسبة لل maintenance des demandes d'intervention ou des rapports des travaux، يعني تعطيني demande d'intervention اللي درت وفين واحد ال rapport des travaux. هاد ال rapport des travaux اللي ما درتش لهم l'analyse ديالهم، اللي ما شفتش علاش عندي هاد les problèmes، ما شفتش les causes ديالهم، ما درتش واحد l'analyse كما تسموها، واحد l'analyse ديال les modes défaillance اللي وقعوا، نشوفوا les effets ديالهم، نشوفوا la criticité ديالهم، نشوفوا les causes ديالهم، راه ما درتش la maintenance curative. Alors خصني ندير ولا بدا واحد l'analyse اللي تتكون basée sur des méthodes scientifiques، des méthodes liées à la qualité، بحال méthode AMBEC، l'analyse de modes défaillance، de leurs effets، de leur criticité. هاد la méthode هادي تدير لي l'analyse ديال les problèmes اللي وقعوا. تنشوف هاد la machine، تنشوف اشنو هما les actions ولا اشنو هما les modes défaillance يقدروا يوقعوا ليها، و je propose des améliorations، des modes ولا des actions correctives afin باش نقدر نحيد هاد المشاكل اللي كاينين. او في هاد الحالة اش ندير؟ تنجبد des résultats، تنحطهم في واحد ال plan d'action، يعني تنرجعها في ال plan d'action ديالي، تندير des arrêts programmés و j'exécute. Alors après هاد l'exécution ديال هاد les problèmes، يعني ملي تنجي تنخدم هادشي ولا pardon ديال les résultats، يعني ملي تندير l'analyse ديالي وجبت اشنو الحوايج خصهم يداروا تنديرهم، اش ندير؟ تنولي تندير des modifications، des aménagements au niveau ديال les machines، au niveau ديال l'organisation. يعني تنجي تندير واحد l'action، هاد l'action، هاد l'arrêt programmé اللي عندي هنا تنولي انا ولا هاد l'AMBEC اش عطاتنا؟ تعطيني les trois actions، les trois types d'actions اللي شفنا في la définition ديال la gestion maintenance. يعني هذوك فاش قلنا actions techniques، administratives، management، هذوك les actions راه هما اللي تاثروا لي انا، هما اللي تندير بهم، هما اللي تندير لهم هاد les modifications، les aménagements، soit ال machine، تشوف des actions techniques vis-à-vis ال machine باش ما يبقاش يوقع ليا المشكل، soit au niveau de management، يعني تنبدل مثلا داكشي ديال ال plan d'action اللي عند ال plan de maintenance، تنحاول نزيد des actions، نحيد des actions، تنشوف شنو les maintenances correctives اللي خاصني نرجعهم des maintenances préventives، شنو هي les maintenances préventives ولا شنو هي la maintenance corrective اللي خاصني ندير لها un suivi، un contrôle spécifié، يعني تولي la maintenance conditionnelle، ولا des améliorations au niveau conception machine ولا des actions. كما قلنا des actions management، واش les actions techniques هما اللي تيزونطرو عليه على انه دار des corrections au niveau ديال la machine، ولا administratives، سواء انني نقدر ندير fiches suiveuses نقادهم، ولا ندخل des techniciens واحد اخرين باش يعاونوا اللي قد عندي besoin au niveau des ressources humaines. ملي كندير les modifications، les aménagements، تنوصل l'état renforcé. Alors l'état renforcé يعني هي l'état اللي ما tout simplement اللي ما خاصهاش طيح en défaillance، يعني تندير rupture au niveau du cycle de défaillance، يعني تنسد الطريق على ال défaillance. Défaillance ما خصهاش توقع ليا، soit انني ندير des planifications au niveau ديال les actions correctives les plus critiques، يعني الحوايج اللي تيديروا ليا مشاكل بزاف، ندير واحد planification ديالهم، نحاول ندير واحد الجدوى، واحد دراسة جدوى هذاك الشيء اللي غيدار، ندير نجدول هذاك الشيء اللي خاصني ندير، اللي خاصني ندير comme حركات تصحيحية او des actions correctives باش نسد هاد ال circuit هذا وما يبقاش ليا défaillance. هذه بالنسبة la maintenance curative. كما قلنا، انا ما درتش l'analyse، يعني اللي ما وصلتش لهاد l'étape هذه، اللي كان عندي بلاصة مسدوده، راهي باقي في la réparation classique، يعني la réparation اللي كانت عندنا في الستينات ولا السبعينات، باقي ما درتش la gestion maintenance، باقي ما تندير والو. Si انا اللي كنت responsable ما تنديرش l'analyse، ما تندير والو، راه suis pas responsable. يعني خاصني ندير l'analyse de toutes les actions correctives باش يعطيني des améliorations. انتم عارفين ان دابا تنهضروا على des améliorations continues، تنهضروا على des politiques de management، يعني واحد السياسات ديال التدبير، بحال مثلا méthode كايزان، بحال méthode TPM. هادشي كامل تيعتمد على هاد les outils هادي. يعني ما يمكننيش انني ندير واحد l'amélioration continue، واحد التطور دائم، لما درتش l'analyse des données ديالي، بحال هاد ما خدمتش مثلا هاد l'outil ديال la maintenance الثانية اللي هضرنا عليها هي maintenance dépannage ولا maintenance palliative. بشكل بسيط، انه تكون عندي l'état normal، تنطيح في défaillance. Alors فاش نطيح في défaillance، تولي عندي l'état défaillant، soit au niveau de disponibilité، soit au niveau de rendement. تنجي تنشوف اشنو هو المشكل اللي عندي، تندير واحد ال diagnostic، تنحط le remède، يعني اشنو هما الحوايج اللي خاصني ندير باش نحيد هاد l'état défaillant. ولكن انه يقدر يكون عندي شي حوايج، شي اشكاليات اخرين مع la production، مع la qualité، يعني ما نقدرش ندير la réparation totale، او توقع نوقف la machine مثلا واحد النهار، ولا يكون عندي واحد l'impact كبير، واحد يقدر يكون تتاثر ليا بزاف على la disponibilité ولا la productivité، ولا مثلا عندها واحد l'action les plus techniques اللي ما كايناش دابا، خاصني ولا نجيب ليها l'outil ديالها، ولا ال pièce باقا ما جاتش et cetera. اش ندير؟ ندير dépannage. Alors باش ندير dépannage، ترجعش bien sûr l'état normal، تنجي l'état provisoire. هاد l'état provisoire على اساس انني في un arrêt programmé، يعني في واحد الوقت محدد اللي غنجدولو، غندوز ندير la réparation، وهذا باش نرجع l'état normal. باش ندوز curative، خاصني ندير l'analyse AMDEC كما قلنا قبل، ونعاود نطلع في السلم التدبيري ديالي باش تكون عندي une vraie gestion maintenance، يعني ندير واحد la gestion مزيانه اللي مبنية على قواعد باش نسد le cycle de défaillance. اذا باختصار هادو هما، كما قلت لك مره، ما غندخلش بزاف المتاهات في التدبير ديال الصيانه. غنحاول غير نفهموا شنو هما الحوايج اللي خاصنا نركز عليهم، لا سيما في الجانب الصناعي ولا داخل الصناعة، داخل الشركات الصناعيه. يعني اهم حوايج خاصني دابا نعرفهم في هذه l'étape الاولى ولا في هذه المرحلة الاولى ديال les formes، هي ان la maintenance corrective، يعني الصيانة التصحيحيه، عندها جوج حوايج، la curative ولا palliative. ال palliative هو ال dépannage، يعني تنديباني غير باش نوصل لواحد l'état provisoire باش ندوز من بعد ندير la réparation. ال curative، ما تندير la réparation، oui، ترجع l'état normal ديالي، ولكن خاصني نرد بالي مزيان مزيان انني ولا بد خاصني ندير une analyse، كيما شفنا، une analyse par un outil de qualité، يعني par AMDEC. نحاول نخدم فيه ثاني d'autres outils، نقدر نخدم ايشيكاوا، نقدر نخدم loi de Pareto. غنشوفوا ان شاء الله هاد les outils هادو باش حتى هذا اللي متبعنا يعرف اشنو هما les outils ولا اشنو هما الادوات اللي يقدر يستعملهم باش ينمي ويطور من تسيير وتدبير الصيانة ديالو. حلقة مسالات، تنتمنى انهم تكونوا تستافدوا من هادشي اللي تنديروا. ما تنساوش انكم تشاركوا في القناة ديالي في اليوتيوب، وتشاركوا في القناة ديالي في فيسبوك، في ال page فورمازيوم، اللي غتلقاو الرابط ديالها لتحت في la description ديال الفيديو. بالنسبة لليوتيوب، وتشوفوا اللي ما شافش الحلقة السابقة يحاول يشوف الحلقة. السابقه، راه غتلقاو ال lien ديالها في هذا الفيديو، غتلقاوه في الفيديو ان شاء الله، وغتلقاوه نيت في الخانة تحت في la description ديال الفيديو. ايوا اخوتي، نخليكم بخير على خير، وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.